السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. مرحبا بكم في بث عاجل مهم جدا. هيكل سليمان ظهر في القرن العاشر قبل الميلاد، حوالي 1000 ميلادي، 1000 قبل الميلاد. هيكل زروبابل ظهر حوالي 500 وحاجة قبل الميلاد. ومن ساعة ما تيتوس هدم الهيكل سنة 70 ميلادية لغاية النهاردة مفيش حاجة اسمها الهيكل. فهل نحن على أبواب هيكل نتنياهو 2026؟ البقرة الحمراء لأول مرة من 2000 سنة جاهزة في مزرعة سرية شمال الضفة الغربية. مذبح جبل الزيتون جاهز. أطفال الطهارة لأول مرة في تاريخ اليهودية جاهزين. طبعا هنأتي لهذا الكلام إن شاء الله بالتفصيل، يعني والله مهم جدا جدا هذا الكلام. من يظن أن ضرب إيران علشان منشآت نووية فمشكورا شاهد البث وركز جدا في الكلام. هذه قراءة ضرب إيران، هذه قراءة تدبيرية لحزقيال 38. هنأتي لهذا الكلام بشواهده بأدلته إن شاء الله. طب موقف الإسلام من كل هذا؟ عندنا حديث صحيح قال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في السلسلة الصحيحة للألباني: أول الناس هلاكا فارس ثم العرب. وبحديث آخر: أول الناس هلاكا فارس ثم العرب على إثرهم. هنأتي لهذا الكلام. وكما قال صلى الله عليه وسلم: ويل للعرب من شر قد اقترب. ده أم شريك بتقول: يا رسول الله لما الدجال يظهر في آخر الزمان أين العرب؟ قال: هم قليل. ساعتها قصة كبيرة جدا هتحصل، يعني طبعا هنأتي لهذا الكلام. فهنتحدث إن شاء الله عز وجل بالتفصيل عن القراءة التدبيرية اللي غيرت العالم من كم سنة. في عام 2022 من حوالي 4 سنوات ظهر تيار داخل الليكود، حزب التكتل في الكيان. هذا التيار انسى شارون وانسى بيجن وانسى رابين كما يقول دكتور عبد الله معروف، انسى كل هؤلاء. نحن الآن أمام تصور جديد تماما، أمام عالم أو تنظيم أو تيار يختلف بالكلية عن كل ما رأيت من هذا الكيان طوال تاريخك. حاجة فعلا لأول مرة تظهر، تيار جديد هو الحاكم النهاردة للكيان. هذا التيار سلم من عام 2022 بعقيدة إجبار، تعالى الله عن ذلك، عقيدة إجبار الرب. هنبني الهيكل فالرب يجبر إن هو ينزل المسيح. طبعا وقالت اليهود يد الله مغلولة، عندهم كده عقيدة خاصة بيهم. الله ما ترك عقيدة ولا تصور في الأرض إلا ذكره في كتابه. فعندهم كده عقيدة إن يد الله تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا، يد الله مغلولة، فإحنا نجبره إن هو يبسط يده وينزل المسيح. طب إيه اللي خلاهم بسرعة كده نشأ هذا الكلام؟ أنا في تصوري الشخصي لأن البقرة الحمراء ظهرت. البقرة الحمراء ظهرت في تكساس في أمريكا، شحنت بحراسة خاصة سرية إلى الكيان لسه من قريب خالص أهو، وبلغت السن المناسب للذبح من كم شهر. يعني الدنيا في تصاعد غير طبيعي. فعندهم هذه العقيدة إن احنا نجبر تعالى الله عن ذلك الرب إن هو ينزل بسرعة المسيح بهذه الصورة. هنسيب الآن الكيان وهنطلع على الغرب وهنرجع له بعد شوية. في الغرب هينشق فصيل من البروتستانت، هينشق منهم فصيل اسمهم الإنجيليين، إيفانجيليكال. الإنجيليين هؤلاء هيقرأوا حاجة اسمها قراءة تدبرية أو قراءة تدبيرية. قراءة تدبيرية dispensationalism، حاجة من أخطر وأغرب ما يمكن أن تتوقعه. القراءة التدبيرية هذه هيقدمها واحد اسمه هال لينزي.
هال لينزي له كتاب اسمه كوكب الأرض الرائع. عشان بس أديك معلومة سريعة، هذا الكتاب بيعت منه 35 مليون نسخة، وهذا الكتاب هو إنجيل البيت الأبيض النهاردة، هذا الكتاب هو إنجيل الجيش الأمريكي النهاردة. فإن شق فصيل عن البروتستانت في الغرب، هذا الفصيل هيكون حوالي 250 مليون إنسان النهاردة في الغرب. فصيل عملاق عملاق اللي هم الإيفانجيليكال، هيفسروا نبوءات خاصة بيهم تماما تختلف عن التفسير المسيحي التقليدي. هذه النبوءات طبقا لحاجة في سفر الرؤيا، آخر سفر في الإنجيل اسمه سفر الرؤيا، في حاجة اسمها الملك الألفي. الملك الألفي إن المسيح هينزل ويملك الأرض 1000 سنة. يعني للأسف هال لينزي قدم قراءة للملك الألفي وقال لك إن فعلا، وده تفسير إيفانجيليكال يعني تفسير إنجيلي معروف، يعني إن فعلا المسيح هينزل ويملك 1000 سنة. طب المسيحية عبر تاريخها ما قالت بهذا. المسيحية بتقول إن هذا النص رمزي، لأن إحنا من ساعة في معتقدهم، من ساعة ما المسيح صلب في معتقدهم إحنا تحت حكم المسيح، فخلاص إحنا في حكم 1000 سنة أصلا دلوقتي، ولن يأتي المسيح إلا يوم الدينونة، هيأتي يوم القيامة، مش هيجي يحكم 1000 سنة. فين الكلام ده؟ لكن الإيفانجيليكال قال لك لا، إحنا أسفين، هو فعلا هيجي يحكم 1000 سنة. طب لماذا سيأتي؟ أو إيه اللي هيخليه ينزل؟ قال لك بص يا فندم، ده تفسير يؤمن به وزير الحرب الأمريكي، يؤمن به رئيس البرلمان الأمريكي، تؤمن به الدائرة المحيطة بترامب، البيت الأبيض، وأقوى جيش عسكري في العالم نووي يؤمن بهذا المعتقد. بيعتقد إن لازم الهيكل يبنى، الهيكل لازم يتبني. طب الهيكل اتبنى، اليهود هيقدموا ذبائح، كل واحد طبعا حاجة أول مرة تحصل من 2000 سنة، فاليهود كلهم بيجروا على الهيكل عشان يقدموا الذبائح. في المعتقد اليهودي، وطبعا أي حد منكم درس يهودية عارف هذا الكلام، في المعتقد اليهودي إن لما الذبيحة تقدم تنزل نار من السماء تحرق الذبيحة، ألف باء يهودية طبعا. لما يقدموا الذبائح لا هتنزل نار ولا حاجة، فتكون صدمة العمر لليهودية. يا خرب بيتك يا وهدان، بنينا الهيكل ودخلنا في معارك عالمية ولم تنزل نار من السماء لتحرق الذبائح، إذن هذه ذبائح غير مقبولة. فيبدأ اليهود يعتقدوا أن هناك خطأ في ديانتهم. بعد 2000 سنة نكتشف أن في خطأ، فيبدأ يحصل تنصير عالمي في اليهودية ليعودوا إلى حضن المسيح. فطبعا هتحصل فوضى في الأرض، فينزل المسيح لحماية هؤلاء ويحكم 1000 سنة. يا فندم، ده لو أنت تشك في أي كلمة أثناء هذا البث، وقف البث، ابحث، دور، اعمل جوجلنج كده في ثواني وارجع لي، لأني والله أتمنى وأرجو من الله أن يصل هذا البث لكل حد، لكل حد فعلا. والله يوقف البث وروح دور، هل فعلا البقرة الحمراء جت من تكساس للضفة الغربية ولا لا؟ هل فعلا تعتقد التدبيرية في أمريكا النهاردة بالملك الألفي ولا لا؟ هل وزير الحرب الأمريكي اللي صدره كله وشوم خاصة بالحملات الصليبية، ومن أشهر هذه الوشوم ديوس فولت. ديوس فولت تعني هذه مشيئة الرب. كان إعلان الحملة الصليبية إن مشيئة الرب إن احنا نبيد الأمة الإسلامية، فهو حط الوشم ده عنده أصلا. ده وزير أقوى جيش في العالم النهاردة، هذا الرجل واسمه بيت هيجزث. روح ابحث هل هذا الرجل يؤمن فعلا بعقيدة الإيفانجيليكال ولا لا، التدبيرية كمان. يعني هو إيفانجيليكال تدبيري، يعني يؤمن بنبوءات آخر الزمان الخاصة بضرورة بناء الهيكل علشان يحصل تنصير عام والمسيح ينزل يحكم 1000 سنة. فده معتقد يعني هو مسيطر الآن على العقلية الغربية. وأنا والله أقولها، لو في مكتب أو في
جهاز مخابرات حربية في أي دولة مسلمة ما فيهوش مكتب النهاردة مستقل خاص بالقراءة التدبيرية، سامحني ده بيهزر، والله أنا آسف جدا ده بيهزر. لازم يكون في مكتب داخل كل جهاز مخابراتي في العالم الإسلامي، وهذا المكتب خاص بأحدث، لأن هم بيعمل أبديت. يعني هو من كام سنة كان كثير من هذه العقائد مش عندهم أصلا، فبيعملوا أبديت. فلازم يكون عندك مكتب، هذا المكتب يقدم أحدث تصورات التدبيرية التي يؤمن بها البيت الأبيض، يؤمن بها أقوى جيش في أمريكا. بقول لك الدائرة اللصيقة المحركة لترامب تؤمن بما أقول كما أنت تؤمن أنك ابن أبيك وأمك، اعتقاد عندهم قاطع بهذا. رئيس البرلمان الأمريكي يؤمن بهذا. فالموضوع والله خطير جدا جدا جدا. فهم بيسلموا بحاجة اسمها الملك الألفي، وفي حاجة أو في ظاهرة لن تتكرر في الدنيا مرتين. يتوافق الغرب بالقراءة التدبيرية بتاعته ان احنا هنسمح ببناء الهيكل علشان يحصل ان الذبائح لا تقبل من اليهود فيتنصروا والمسيح ينزل، وهم اليهود عارفين كده، وخلاص احنا هناخد منكم الدعم عشان نبني الهيكل عشان المسيح بتاعنا ينزل. فيتوافقان على اختلاف الهدف تماما. هم عندهم تناقض رهيب في الهدف، لكن اتفقوا على الأساس اللي هو الوسيلة، اللي هو الهيكل يبنى. فاتفقنا على الوسيلة واختلفنا في الغاية. إذن الإيفانجيليكال والتيار اللي داخل حزب الليكود اللي هو النهاردة حاكم أصلا للكيان، هذان الفريقان اتفقا على ضرورة بناء الهيكل عشان المسيح ينزل. بعد يا عم ما ينزل نشوف قصتنا مع بعض، نشوف مين الصح، بس هو ينزل الأول. فده معتقد النهاردة بيحكم أقوى جيوش في العالم، النهاردة بتنبني عليه قرارات، والله قرارات، وهنقول هذا الكلام بعد شوية. إذن عندنا معتقد الملك الألفي يسلم به قادة الحروب النهاردة في أمريكا، والنهاردة أصبح عندنا فيلق كامل بيكون 250 مليون غربي يسلم بالإيفانجيليكال تدبيرية، يعني بيسلم بتدبيرية النهاردة. طيب نبدأ بقى القصة من أولها ونفهم الموضوع واحدة واحدة، ونفهم يعني إيه بقرة حمراء وأطفال الطهارة وجبل الزيتون وليه الدنيا أصلا، وإيه قيمة البقرة أصلا، يعني إيه لازمة البقرة الحمراء أصلا، ما قيمة هذا الموضوع، ونفهم الموضوع واحدة واحدة. وطبعا في الآخر هنشوف الرؤية الإسلامية وفقا للكتاب والسنة، وهنشوف معتقد المسلم الصحيح في هذه الأحداث وماذا نفعل في هذه الأحداث، والله نسأل التوفيق والنصر والسداد. والمحتوى من هذا النوع بيكون صعب يوصل لناس كتير، لأن انتوا عارفين طبعا احنا بنحاول بالخوارزميات، ربنا يسترها يا رب، بس ايه، فنتمنى كل حد يساهم في نشر هذا المحتوى. والله نرجو من الله أن نوفق في إحداث وعي في الأمة، والله هذا ما نرجوه من الله، وكله بالأدلة والبراهين. وأي حد يشك في كلمة واحدة وقف البث وابحث ثم تعالى. القصة من أولها يا سيدي إن لا يستطيع يهودي على وجه الأرض إن هو يدخل الهيكل النهاردة. لا يستطيع يهودي وفقا للفقه اليهودي إن هو يبني الهيكل، مستحيل يعملها، مستحيل يجرؤ على فعلها، مستحيل يهودي يعرف ألف باء فقه يهودي إن هو يدخل المسجد الأقصى، ما ينفعش. باب المغاربة هو أحد أبواب المسجد الأقصى، باب المغاربة عليه إعلان عريض ممنوع من الحاخامية العليا في القدس، ممنوع أن يهودي يدخل المسجد الأقصى. طب والاقتحامات واللي عملوا شارون، يعني عك، والله طبعا الناس بتعك وتخالف الديانة 100%. ده في العهد القديم في التوراة أبناء هارون أبيه ناداب لما حاولوا يدخلوا قدس الأقداس، خيمة الاجتماع قبل الهيكل، يعني حاولوا يدخلوا أبناء هارون وما كانوش طاهرين طهارة كافية، نزلت نار من السماء أحرقتهم. فما ينفعش يهودي يبني الهيكل، ما ينفعش يهودي يدخل حتى المسجد الأقصى. لماذا؟ ليه؟ السر في ده
لأن في حاجة في الفقه اليهودي اسمها نجاسة الموتى. الكلام ده والله مهم جدا، الله أسأل أن يقذفه في القلوب والعقول يا رب. في حاجة اسمها نجاسة الموتى في الفقه اليهودي، لو واحد لمس ميت يصبح نجسا، تنجست خلاص، ولن يطهر إلا بالرش برماد بقرة حمراء. ده ألف باء فقه يهودي. طب لو هذا الشخص الذي لمس ميتا لمس واحد تاني، التاني هيتنجس. لو دخل مستشفى عادي يزور حد، تنجس. لو مر في مقبرة تنجس. إذا نجاسة الموتى طالت جميع الشعب، ليس هناك إنسان إلا بالبداهة إلا وعنده نجاسة الموتى. لأن أنت إما أن لمست ميت، أو واحد لمس ميت لمسك، أو دخلت مستشفى، أو مشيت فوق مقبرة، فبالبداهة لابد وأنه وقعت لك نجاسة الموتى. ومن تعرض لهذه النجاسة لن يطهر إلا بالرش برماد بقرة حمراء. طب إيه الحل بقى؟ يعني هنحل الإشكال ده إزاي بقى؟ قال لك لازم بقرة حمراء تذبح، تحرق، الرماد بتاعها ينثر على الناس فيطهروا، وبالتالي يقدروا يبنوا الهيكل. يبقى كده بسم الله الرحمن الرحيم، ما ينفعش واحد يبني الهيكل، ما ينفعش واحد يقرب من المسجد الأقصى، ما ينفعش واحد يجي عند هذه الأماكن أبدا إلا وهو طاهر. طب الشعب كله وقع تحت حكم نجاسة الموتى. فاكر الآية القرآنية ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به قبلها؟ ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. إصر كان عندهم أحكام طهارة شاقة لغلظة قلوبهم وغير ذلك يعني. فالمهم ده حكم عندهم فقهي، وده طبعا يسلم به كل يهودي في الأرض. فأنا ما أقدرش أبني الهيكل ولا أقدر أقرب من المسجد الأقصى. إيه الحل؟ الحل إن إحنا نجيب بقرة حمراء. طب لم تظهر بقرة حمراء طوال التاريخ إلا 9 بقرات طبقا لكلام موسى ابن ميمون. قال لك ما فيش ولا بقرة حمراء ظهرت في تاريخ اليهودية إلا 9 بقرات، وأولهم البقرة التي ذبحها النبي موسى عليه السلام. والبقرة العاشرة سيذبحها المسيح ويرش بها الشعب ويبني الهيكل. ده معتقدهم، وهنيجي لده بعد شوية. فهم بيعتقدوا ان البقرة العشرة المسيح هيذبحها ويبني الهيكل. لكن نفاجأ في تكساس 5 بقرات حمر ظهروا مرة واحدة جاهزين زي الفل. 5 بقرات. بعض الناس يقول لك عن طريق تنقية سلالات عبر سنوات، بعض الناس يقول لك هندسة وراثية. دي مش قصتنا ولا نفتي فيها بغير علم، الله أعلم اللي حصل. المهم النهاية إن ظهروا 5 بقرات حمر، اتخذوا في حراسة خاصة طبعا، وكما قلنا واتحطوا في مزرعة سرية في شمال الضفة الغربية. طيب دلوقتي عندك البقرات جاهزين، والبقرة لازم يوصل سنها 2 و3 شهور عشان ينفع تتذبح. من كم شهر يا فندم وصلت لهذا السن؟ ايه اللي ناقص؟ اذا نذبحها، نرش الشعب يطهر، يبقى شعب طاهر، فيحق له بناء الهيكل، فتحصل فتنة عظيمة، فالمسيح ينزل ينقذنا. ده معتقد تيار عملاق هو الآن الحاكم داخل الليكود في الكيان. معتقد لا علاقة له لا بالتوراة ولا بالتلمود ولا بالتقليد. معتقد جديد تماما، لسه 2022 من 3 سنوات. ولعل العلة ظهور البقرات خلتهم بقى ايه، يعني انا الان معايا قوة عسكرية عملاقة ومعايا فرصة لا تعوض، والبقرات معايا. فاذا عندنا بقرات حمراء، ومن كم شهر بلغوا السن المناسب، وجهزوا المذبح اللي على جبل الزيتون، حجارة بيضاء لم يمسها حديد
طبقا للتقليد عندهم، ولازم تطل على مدخل الهيكل. الكاهن وهو بيرش الرماد على الشعب يكون عينه على مدخل الهيكل اللي مكانه القبة، قبة الصخرة يعني. جاهز كل حاجة، أخدوا المكان في جبل الزيتون، ومش لو شكيت في كلمة ارجع ابحث وتعالى الله يكرمك. أخدوا مكان يصلح كمذبح على جبل الزيتون، وجهزوا الحجارة مستنين بس ينقلوها ويشتغلوا. فإذا أنت عندك البقرة الحمراء وعندك المكان وكل حاجة جاهزة، بس في إشكالية قد كده. إيه هي؟ قال لك دلوقتي الشعب كله تحت نجاسة الموتى، الشعب كله واقع تحت نجاسة الموتى. فكيف أنا يعني كاهن أصلا نجس هيرش إزاي الرماد؟ مش هيصلح. يبقى دي كده وقع في إشكالية. فمن سنوات، وهذا يخبر بأن القصة لم تبدأ في 2022، القصة يخطط لها من سنوات. من سنوات بدأ يتشكل أطفال صغار تمت ولادتهم على يد حاخامات، ليس في مستشفى، خد بالك، في مكان منعزل محدش يلمسهم، ممنوع حد يلمسهم، ولادة خاصة مستقلة في مكان منعزل على أرضية خشبية، خشية أن يكون تحت هذا المكان قبر قديم مثلا. فهم هيولدوا في مكان مستقل منعزل على يد حاخامات مفيش حد يلمسهم لمس مباشر. بعد الولادة هيوضعوا في هذا المكان المنعزل إلى أن يبلغوا السن التي به يستطيعون أن يرشوا الرماد على الكهان، وبالتالي الكهان يطهروا والشعب كله يطهر، وهيحصل أعظم اقتحام للمسجد الأقصى لا يتخيل إنسان. والله العظيم كلام خطير جدا. أطفال الطهارة الآن موجودين في مكان منعزل، نشأوا وبلغوا السن المناسب لرش رماد البقرة الحمراء. ابحث على النت ورا كل كلمة بقولها. أنا والله العظيم متعجب كيف نفقد الوعي في هذه البديهيات. أنا بتكلم عن بديهيات جاهزة وإحنا مش عارفين حاجة، ولا ترجمنا كتاب هال لينزي كوكب الأرض، هذا الكوكب الرائع اللي يعني 35 مليون نسخة عند الإيفانجيليكال، كلهم قروها وكلهم بيعتقدوا بما فيها. فالمهم دلوقتي عند حضرتك أطفال الطهارة جاهزين. الأطفال دول لحد لمسهم نجس، ولا هم دخلوا مستشفى ولا مروا على مقبرة، موجودين فوق سقف خشبي في مكان. طبعا هناك لا ننكر في حملات هناك حق الطفل وكيف الطفل يعني يحرم من حياة الطفولة بتاعته، لكن الموضوع مشي بهذه الصورة ان اطفال الطهارة جاهزين. فاطفال الطهارة جاهزين ده يعني دي ثقافة اول مرة تنشأ في تاريخ اليهودية. مين بقى اللي حط الفكرة الرهيبة في مخهم دي؟ المهم ده اللي حصل. اطفال الطهارة جاهزين، البقرة الحمراء 4 بقرات جاهزين في مزرعة سرية، والمذبح جاهز، ولم يبقى إلا بس التطبيق. نطبق بقى. الأطفال يجوا يحرقوا البقرة، يرشوا الرماد على الكهان، فيطهر الكهان اللاويين لأول مرة من 2000 سنة. يطهر كاهن في كل التاريخ من 2000 سنة، الأول مرة هيبقى طاهر. فيرش الشعب، وطبعا الشعب ترش بقى طاهر، يحق له الآن دخول الهيكل، انه يضع اساسات الهيكل. يقدر الآن يضع الاساسات الخاصة بالهيكل. قبل هذه اللحظة ما حدش يقدر يعملها طبقا لمعتقدهم، ده ألف باء. وكما قلنا البقرة المفروض اللي مين اللي يذبحها؟ المسيح. ومين يبني الهيكل؟ لكن كل ده تم تغييره في 2022، والعقيدة التدبيرية ظهرت، وكل عام وأنتم بخير. طب الآن بقى هنمشي الدنيا ازاي؟ يعني لما هيحصل ان الكهان يطهروا وتحصل هيحصل موجة مئات الآلاف من الكيان هيقتحموا المسجد وبسرعة نبني الهيكل. أول مرة في التاريخ من ساعة تيتوس الهيكل ليهم حق يبنوه، احنا خلاص أصبحنا أطهار نقدر نبنيه. فهنا حزقيال 38 بيحذرهم،
حزقيال 38 بيقول لهم خلي بالك، قبل ما تعمل هذه الخطوة، قبل ما تدخل في رش الرماد وتشجع وتبني الهيكل، هيجي لك تحالف جاج أميجاج، يأجوج ومأجوج. جاج أميجاج، يأجوج ومأجوج في القراءة التدبيرية غير اللي احنا عارفينه. لا، ما هو في قراءة تدبيرية حصلت حديثة أيضا بتقول لك يأجوج ومأجوج ناس معاصرين، دول معاصرة هتعمل حلف ضد الكيان، فلازم الكيان يسبق. ده كلام حزقيال 38، نقراه مع بعض. حزقيال 38. يعني يا اخوانا البحث في ثانية، يمكن انا بغير حاجة في الكلام، يمكن انا بقرا حاجة غلط، يمكن انا مش فاهم. ابحث خلفي، ابحث ورا كل كلمة بقولها، ورا كل حرف بقوله. في حزقيال 38 عدد 3: هكذا قال السيد الرب، ها أنا ذا عليك يا جوج، يا جوج، رئيس روش ماشك وتوبال. ايه الكلام ده؟ روش، رشا، روسيا، ماشك، موسكو، توبال، توبولسك، كلها مدن روسية. يعني يجوج، جاج عند القراءة التدبيرية هو بوتين أو من بعده. طبعا ما نقدرش ننزل أي حدث فيما نقول على الواقع المعاصر، احنا بنقول كيف ينظر هؤلاء. فرئيس روسيا هو المخاطب في هذا النص. لو أنا غلط سامحني، ابحث بالله عليك. ففي القراءة التدبيرية المعاصرة رئيس روسيا، رئيس رشا، روسيا، ماشك، موسكو، توبال، توبولسك. رئيس هذه المقاطعات اللي هو رئيس روسيا هيتحالف ضدكم، خلوا بالكم، هيتحالف ضدكم. طب مين معاه بقى؟ اقرا نص رقم 5 حزقيال 38. فارس، هيتكون حلف إيراني روسي ضدك، حلف إيراني روسي ضدك، وهيكون معاهم بعض البلاد الصغيرة، لكن أقوى مراكز هذا الحلف. بالله عليكم لو حد في التعليقات قال لي أنت كده مؤيد معارض، بالله عليكم، بالله عليكم، احنا لو حد عنده ذرة استيعاب لما أقول، أنا أقول القراءة التدبيرية التي يرانا بها الكيان والإيفانجيليكال، القراءة التدبيرية اللي شايفيننا بيها. أنا طلعني برا المعادلة خالص الآن، أنا بقرأ ما يرى هؤلاء. إيه موقفك؟ والله ما قصتي خالص الآن، ولست أهلا حتى لأقول شيء في هذه الأمور، دي مش قصتنا خالص الآن. أنا بتكلم عن نظرة القراءة التدبيرية للواقع المعاصر لهذه الأحداث، لما يرون أنه لابد أن يطبق سريعا. فلما أنت معاك البقرة فرحان بيها، ومعاك المذبح وأطفال الطهارة، خلي بالك، هكذا يقول الرب، هيتكون حلف إيراني روسي ضدك، فارس ورئيس روسيا هيتحالفوا ضدك، فخلي بالك. طبعا مع بعض الدول زي كوش اللي هي إثيوبيا، فوط اللي هي ليبيا، وتجارما اللي هي تركيا. يعني طبعا احنا لا خلاف ان دي فعلا اسماء الدول يعني، وطبعا لا خلاف ايضا ان دي متعلقة باحداث قديمة، وبعض المفسرين قال لك قد تكون في المستقبل، لكن التدبيرية جعلتها بهذا التصور ان هيتكون حلف في اخر الزمان ايراني روسي ضدك. فهل لينزي اللي هو الأب الروحي للبيت الأبيض والجيش الأمريكي المعاصر بيقول لهم إيه؟ أول خطوة لازم تكسر قوة إيران، وروسيا بتستنزف، فبعدها هتبني الهيكل. دي خطوات يعتقدها الإيفانجيليكال والتيار اللي داخل الليكود، إن لازم تكسر قوة إيران، وبعدها روسيا تستنزف، هيتاح ليك بعدها أن تبني الهيكل. طب هنا سؤال بس، مصر فين في الموضوع؟ أين مصر في هذا الموضوع؟ القراءة التدبيرية تقول في إشعياء 19 إن مصر هتتعرض في الأيام القادمة لاضطرابات اقتصادية عظيمة،
هيجف النهر، هيعاني الناس من اضطرابات اقتصادية عظيمة. واحد يقول لي يا أخي بالله عليك، لما في نفس التوراة بتقول مبارك شعبي مصر، يبقى ازاي هيحصل فيها اضطرابات؟ طب بالله عليك انت افتح إشعياء 19، أول هذا الإصحاح، سفر إشعياء إصحاح 19 في أوله هيحصل اضطرابات اقتصادية عظيمة في مصر، وحي الرب إلى أرض مصر، وهيحصل فيها اضطرابات. فنتيجة لهذه الاضطرابات هينشغلوا عن الأحداث دي، النهر بيجف، وهذا قد يفسر لك وجود أفراد من الكيان في وزارة الري الإثيوبية. هذا يفسر لك بيانات كثيرة خرجت بمساعدة الكيان في بناء سد النهضة، ودي قصة مش قصتنا أيضا، لكن بس تقرأ الواقع الذي يسلم به هؤلاء. بالله عليك أيضا وانت بتسمعني الآن اوعى تقول لي ده مع ضد. أنا أقول لك، أكررها للمرة 10، أنا أقدم لك نظرة هؤلاء لما يفعلون. هو ليه بيعمل كده؟ ده بيؤمن بيه الإيفانجيليكال، بيؤمن بيه الجيش الأمريكي، بيؤمن بيه البيت الأبيض، بيؤمن بيه التيار داخل الليكود. مش أنا بقول لك نقرأ التوراة ونشوف اللي هيحصل. أنا سأقدم لك في آخر هذه الحلقة القراءة الصحيحة المنضبطة من القرآن والسنة لكل الأحداث إن شاء الله عز وجل. لكن أنا للمرة 40 بقول لك في هذا البث ما أقول في هذه الأثناء لغاية ما نيجي للثلث الأخير من هذه الحلقة. أنا بقدم لك القراءة التدبيرية التي يسلم بها الكيان وأمريكا. هنحكي عن إن شاء الله اللي هيحصل بس مش الآن. فهم بيعتقدوا إن مصر هتدخل في يعني جفاف النهر هيبقى فيه مشاكل ومشاكل اقتصادية خطيرة جدا، وهتؤدي إن هم هينشغلوا جدا عن الكيان، ومش هيبقى حد يعني بيناوش معاهم إلا إيران وروسيا بس، مع بعض التحالفات الأخرى زي ليبيا والسودان وإثيوبيا، لأن كوش تشمل السودان وإثيوبيا في الخريطة القديمة. المهم يعني هيحصل كده تحالفات ضد الكيان، لكن مصر بره اللعبة خالص، إلى إن هذه الاضطرابات هتخلي مصر تعمل حاجة اسمها اتفاق سلام علشان تمشي الدنيا وتحل المشاكل اللي عندها الخاصة بيها. البلد في مشاكل كبيرة جدا مش قادرة تستحمل، فتعمل اتفاق سلام فتحيد مصر، وبناء على اتفاق السلام مبارك شعبي مصر. إذا مبارك شعبي مصر هو في نفس هذا الإصحاح، إصحاح 19. الناس اللي بتقدم، أنا آسف والله يعني أنا أحترم كل إنسان بيجتهد، لكن حاول اجتهادك يكون بناء على سابق ولاحق. لما تقول لي لا التوراة ما بتقولش كده، يا سيدي الفاضل في نفس الإصحاح، والله نفس السفر إشعياء ونفس الإصحاح 19 في نفس النص بيقول لك إن كلمة مبارك شعبي مصر دي من تحت خالص، بعد ما يحصل جفاف اضطراب اقتصادي، خلاص هيحصل صلح ويسيبوا الدنيا تمشي علشان يحلوا المشكلة اللي عندهم. فعشان عملوا كده مبارك شعبي مصر، اللي هو انت كده ايه، تشكر على اللي عملته معانا. طبعا هنقول عكس ان شاء الله، يعني مش عايزين بس نسبق الاحداث، لكن باذن الله احنا بس بنعرض او بنقدم او يعني نفرش الفرشة بتاعت القراءة التدبيرية التي عليها 250 مليون غرب النهاردة. فمصر محيدة من الحسابات كلها، الأحداث كلها بتحصل الآن ما بين الكيان، ما بين الحلف اللي هينشأ، هيضربوا ضربة لإيران، بناء على هذا هتنكسر قوتها العسكرية، فيتاح لهم بقى يلا بقى نطلع البقرة، وأي تلكيكة ده صاروخ جاب بالغلط من دولة أخرى، مش إحنا والله اللي ضربناه، والمسجد الأقصى سامحونا والله مش إحنا اللي حرقناه، الانفجار اللي حصل مش إحنا اللي عملناه، ده إحنا في الحرب صاروخ جالنا. فاكرين انتوا مستشفى المعمداني لما حصل اللي حصل فيها وقال لك مش إحنا، وبعدها المهم يعني فصاروخ جاب الغلط، والله سامحونا إحنا أسفين. وهو فرصة بقى طالما حصل هذا الانهيار، فرصة بقى عشان يعني نتآلف بالمرة الهيكل، نبني الهيكل ما بالمرة، ما كده حصل انفجار يا اخواننا، وفرصة. حسبنا الله ونعم الوكيل. فتنكسر قواتها العسكرية، هيبدأ هم يعملوا
الهيكل تذبح البقرة، أطفال الطهارة هيجوا طبعا مركبات خاصة طبعا على أراضٍ خشبية لغاية ما يوصلوا مكان اللي هو على جبل الزيتون، ويرشوا الكهان بالرماد البقرة الحمراء، ويطهر الكهان ويبدأوا بقى يعملوا بناء الهيكل. طبقا للتدبيرية ان بعد هذه المرحلة مجرد ما يشتغلوا في بناء الهيكل وهم بيبنوه، هيرجع التحالف بقايا الجيش الإيراني، الجيش الروسي، اثيوبيا، السودان، ليبيا، تركيا، بعض التحالفات اللي في حزقيال 38 هيبدأوا بقى يجوا علشان اهو يعني يحاولوا بسرعة كده ايه يوقفوا بناء الهيكل مرة أخرى. في أثناء هذه بقى الحروب والدنيا شغالة هيظهر رجل ما شاء الله سكرة، هيظهر رجل فاضل، وهذا الرجل هيقول لهم بصوا احنا نعمل اتفاق سلام، مش عايزين مشاكل، اتفاق سلام 7 سنوات، فنهدي الدنيا خالص، كل واحد يرجع بيته ونوافق على هذا الاتفاق. كل الأحلاف هتوافق على هذا الاتفاق 7 سنوات. هذا الرجل الفاضل اللي هيعمل هذا الاتفاق هيقعد 1260 يوم طبقا لسفر الرؤيا، ممشي الدنيا زي الفل، 3 سنوات ونص من ال7 سنوات ممشي الدنيا زي الفل، والكيان شغال في بناء الهيكل، وبدأ فعلا يقدم الذبائح لأول مرة في التاريخ من 2000 سنة يقدم ذبائح في الهيكل. لكن بعد 1260 يوم، بعد 3 سنوات ونص، نكتشف ان هذا الرجل الفاضل هو المسيح الدجال. هذا هو المسيح الدجال اصلا. فيبدأ يتحول في ليلة، يبدأ يشيع الفساد في الارض، هيخرب الدنيا، وهيبدأ تأتي جيوش من الشرق كما في سفر الرؤيا 200 مليون جندي من الصين، وهتبقى مدعكة يهلك فيها العرب، تهلك فيها وهذه المدعكة طبعا خلاص يعني في هذه اللحظة مضت 7 سنوات كاملة، هينزل المسيح ابن مريم ليحكم الأرض ويفض هذه الليلة. ده معتقد التدبيرية الذي يسلم به كل إنجيل النهاردة. ده المعتقد الذي وضعه هال لينزي في كتابه كوكب الأرض الرائع. هذا الكلام يسلم به وزير الحرب الأمريكي اللي طلع من كام يوم يقول لك أوهام إسلامية نبوية. يا راجل يا راجل، وانت اللي بتؤمن بيه ده ما شاء الله علم تجريبي معتبر، يعني ما شاء الله ساينس بالريفيود ما شاء الله. يعني وزير الحرب الأمريكي يعتقد بهذا ويتهم الأمة الإسلامية بأنها تؤمن بأوهام إسلامية نبوية. فده معتقد أقوى جيش في العالم. فالخطر مش في إن هذا الأمر يحصل، لأن ما من ذرة في الكون إلا وتسير بحكمة الله وتقديره وتدبيره ومشيئته، ده كله منتهي. الإشكال إن ده معتقد ناس معاها نووي، ده معتقد ناس معاها أسلحة فتاكة، أقوى جيش في العالم. ده معتقد البيت الأبيض النهاردة، هذا معتقدهم التدبيرية اللي هي ربنا يسلمنا والله العظيم. يعني أمر من أخطر ما يكون، بيعتقدوا بهذا المعتقد إن كل ده هيحصل. فأمر من أخطر وأغرب ما يكون بيسلم بيه الكيان، بيسلم بيه الإيفانجيليكال الحاكم في البيت الأبيض، وماشيين بهذا. يعني هو بيعجل بسرعة عشان ده يحصل، لأن البقرات لو ظهر في بقرة منهم كام شعرة سودة فويد خلاص استثني، لو ظهر فيها ندبة جرح استثني. فهم يعني بالعافية ملصمين الدنيا. الأطفال الطهارة جاهزين، فانت فاهم يعني الوضع نفسه بيخليه فعلا التعجيل بالنهاية، عاوز يعجل بأي طريقة، إن هو مقيد بوقت. البقرات لها سن معين، بعدها كده هتموت خلاص، هنجيبها منين؟ أطفال الطهارة دول لازم نخلص الدنيا بسرعة، المسبح جاهز. فالوضع والله مخيف. فكرة ضرب إيران بسرعة واستنزاف روسيا وسد النهضة والقصص، قد لو قرأت القراءة التدبيرية هتكتشف، وأنا أتمنى يعني والله أتمنى طلاب علم يتفرغوا في هذا الباب. أنت عندك وقت، امسك هذا الملف، مشروعك يا أخي الدعوة إلى الله عز وجل، أنك توعي الناس كيف ينظر هؤلاء للأمة الإسلامية النهاردة، كيف يرون نبوءات آخر الزمان، كيف شايفيننا أصلا، كيف يرون العالم. فلازم نفهم ده كويس.
يعني يكون في طلاب علم مختصين بقراءة التدبيرية. أنا شغلتي كلها في حياتي إن أنا أكشف كيف ينظر الإيفانجيليكال وهذا التيار داخل الكيان، كيف ينظر لنا وكيف يرى نبوءات آخر الزمان. أنا نفسي حتى الكتاب يترجم بتاع هل، أنا ما أعرفش مترجم ولا لا، ترجموه يا إخوانا، بتاع هل لينزي ترجموا يعني في بعض الآن الأبحاث اللي طالعة حديثا اللي هي بتوريك فعلا هم ماشيين بأنهي خطط بالضبط، حديثة بدأت تظهر في العالم العربي لكن ما تزال ضحلة. طب ده واقع وهم على الأبواب، يعني هل ده منطق؟ هم على الأبواب بهذه التجهيزات وعندهم أطفال الطهارة وعندهم البقرة الحمراء وعندهم المسبح وكل حاجة جاهزة، وإحنا حتى مش عارفين هم كيف يفكرون. عشان كده بقول لك ما ينفعش، والله ما ينفع مركز مخابراتي أو مركز بحثي ما يكونش فيه مكتب فاهم كيف ينظر الإيفانجيليكال لنا، لأن ده الحاكم الآن ومعاه أقوى قوة في العالم عسكرية نووية. فعشان كده لا تستغرب من الكلام اللي بيقوله ترامب أو الكلام اللي بيطلع من الكيان أو محاولات الضرب، لا تستغرب من كل هذا. ولازم يكون عندنا فعلا ماذا نفعل في هذا التوقيت. احنا والدنيا كلها شغالة نار كده، هم الآن بيبدأوا يزقوا في المجتمع المسلم قناة مجتمع حاخامات الأمة، بدأ يظهروا حاخامات الأمة دول جايين من الكيان. يقول لك على فكرة أفراد الكيان، والله بيقولوا هذا حرفا وده فصلناه وجبنا الشواهد عليه في كذا حلقة سابقة، أفراد الكيان هم مسلمين. ده كلام قناة مجتمع الزندقية، لهم حلقات بيتكلموا فيها عن إن بيت المقدس في اليمن. والله العظيم بيت المقدس في اليمن والكيان ده مسلم. تمت تصفية القضية، فهم الآن بيدفعوا داخل العالم الإسلامي ناس يمهدوا الدنيا عشان يعملوا القصة دي. فظهرت قناة مجتمع، ظهر حاخامات الأمة الإسلامية النهاردة اللي بيقدموا هذه القراءة. قناة مجتمع 36 مليون مشاهدة، إعلانات ممولة مليارية عشان يضخوا هذه الثقافة في أولادنا وبناتنا. يا جماعة والله ده بيت المقدس، خد بالك دي في اليمن، واللي في الكيان دول مسلمين. ده كلامهم بحرفه، قناة مجتمع من بني جلدتنا يتكلمون بألسنتنا. والله بيقولوا كده، واعلانات ممولة ليه؟ عشان يمهد الارض للي بيحصل او للي هيحصل. فلازم يكون عندنا وعي، يكون عندنا استيعاب لهذا الواقع. طيب بقى اسلاميا هل الكلام ده صح؟ هل كل اللي بيقولوه ده وكل السعي وكل الهدة اللي بيتهدوها دي صح؟ ولا يا خرب بيتك يا وهدان كل ده بمشيئة رب العالمين هيطلع على فشوش وتكون صدمة الدنيا لهم؟ طبعا من اليقينيات فإذا جاء وعد الآخرة في فسادين أو إفسادين في سورة الإسراء، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. هيحاول يدخل وكل ما أراد هينهار بكل الأسلحة الغاشمة اللي عنده. حد يقول لك لا ده نص حصل وانتهى. هو طبعا المفسرين على يعني فريقين في هذه الآية، يقول لك ده حدث مضى وانتهى أو حدث مستقبلي. بغض النظر عن هذا، الآية اللي بعدها يا اخوانا بتجاوبك، وإن عدتم عدنا. لو عادوا للإفساد ومحاولة دخول المسجد مرة أخرى هيتبروا ما علوا تتبيرا، كل اللي بيبنوه هينهار. فدي أول قاعدة يسلم بها كل مسلم، إن أي محاولة لإفساد ربنا عز وجل هيبتليهم بجند يهلكون كل ما صنعوا، يتبروا ما علوا تتبيرا. دي أول قاعدة. لكن هل معنى كده إن فعلا مفيش ملحمة هتحصل؟ يقينا في ملحمة، ده يقينا في الإسلام، ويقينا إن الجبروت اللي بيعملوه ده هيؤدي إلى فتنة عظيمة. لكن إمتى؟ لا، اوعى تضع وقت لئلا يعني ليس عندك نص في هذا. فما تقوليش بعد 100 وبعد 10 وبعد 20، لا دخل لنا. احنا نقول النصوص كما هي. قرأنا القراءة التدبيرية الخاصة بمعتقد ايفانجيليكال والتيار داخل الليكود. احنا عندنا في الإسلام إن فعلا هيحاولوا الدخول، يتبروا ما علوا تتبيرا،
حصل زمان، بس لو حاولوا في المستقبل وإن عدتم عدنا هيحصل لهم نفس البلاء إن شاء رب العالمين. فلا ننزعج، لا نتوتر، نفعل ما علينا بس، نفعل ما كلفنا الله به بس، ما نخافش من كل البروباجندا والضغط وكل هذا. والله الله عز وجل ناصر عباده والصالحين لو أخذوا بالأسباب، ده موضوع منتهي. لكن الذي نقطع به إن فعلا وليس ببعيد هيحصل كما قال صلى الله عليه وسلم: ستصالحون الروم صلحا آمنا. الله، يبقى قبلها كان في ايه؟ مناوشات. بالمنطق تصالحون يعني قبلها كان في شد وجذب. ستصالحون الروم صلحا آمنا، هيحصل صلح بيننا احنا كمسلمين وبين الغرب، ده يقينا هيحصل. وكما قال صلى الله عليه وسلم في حديث آخر، وكلها أحاديث صحاح: تكون هدنة بينكم وبين بني الأصفر. هتكون هدنة بيننا وبينهم، تمام؟ يبقى قبلها برضو في ايه؟ مناوشات. ايه شكلها الله أعلم، بس هيكون في شد وجذب، وهينبني على هذا الشد والجذب هدنة أو صلح. طب ايه سر الصلح؟ لماذا سيحصل هذا الصلح؟ قال لك لأن في قوة عملاقة هتظهر، الله أعلم تظهر إمتى، لعلها ظهرت أصلا، تغير كل موازين القوى في العالم. فجأة كده تظهر قوة عندها تسليح كامل وهتنقش مع الغرب، فالغرب هيكتشف إن في قوة عملاقة أكبر منه أصلا، فيها أرتال أسلحة، الصين، كوريا الشمالية، الله أعلم، لا نفتي، لكن احنا بنقول النصوص صحيحة إن هيظهر قوة عملاقة. هذه القوة العملاقة احنا هندخل معاها في مشكلة، ما هي جاية علينا وعلى الغرب، جيش عملاق، سفر الرؤيا 200 مليون إنسان، 200 مليون. فإحنا والغرب هنتصالح هدنة. ليه بقى؟ تقاتلون، حديث صحيح، ابحث ورا كل كلمة بقولها، تقاتلون أنتم وهم عدوا من ورائهم. في حد عمال ينقش معاهم وعاوز يدخل معهم في حرب، فنتحالف نحن والغرب على قتال هؤلاء. القوة الغاشمة اللي هتظهر قد تكون الصين، الله أعلم. فإحنا هنتحالف مع الغرب، هنواجه هذه القوة الغاشمة وهننتصر. فتسلمون وتغنمون، هننتصر ونسلم ونغنم كمان، راجعين الحمد لله زي الفل، انتصرنا مع الغرب، الله أكبر، انتصرت الأمة الإسلامية والغربية. لكن هيحصل حاجة عكس ما يتوقع الكيان والغرب بنسبة 100%. احنا قلنا الكيان بيقول نعجل الهيكل، المسيح ينزل، والملك الألفي بتاع سفر الرؤيا يقول لك ايه؟ الملك الألفي احنا بسرعة عاوزين نخليهم يبنوا الهيكل، علشان ايه؟ علشان يقدموا الذبيحة والذبيحة لا تقبل فيعودوا لأحضان المسيح. لا ده هيحصل ولا ده هيحصل. في النص الصحيح الثابت ان بعد هذه الأحداث لعل بقى في المعسكرات لعل هيشوفوا أخلاق المسلمين، ما تعرفش برضو، لا أفتي فيما لم يأتي به نص. المهم هيحصل ان يعني فيالق عسكرية غربية كاملة تدخل في الإسلام أفواجا. يا خرب بيتك يا وهدان، احنا عملنا كل ده وساعدنا في بناء الهيكل وساعدنا الكيان ودخلنا في مشاكل مع دي ومع دي ومع إيران وروسيا وهنا وهنا، وفي الآخر اللي هيحصل إن فيالق عسكرية كاملة تسلم. نعم، هذا بنصوص صحيحة. فواحنا راجعين هيقولوا حديث صحيح: خلوا بيننا وبين الذين سبوا منا، هاتوا لنا الناس دي. فماذا يرد المسلم؟ لا نخلي بينكم وبين إخواننا. خلاص يا حبيبي، بقى إخواننا، خلاص بقوا إخوة لنا في الإسلام، ما ينفعش نسيبهم لكم. فهو تخيل انت بقى بيت هيجزث وزير الحرب الأمريكي هذا بالغشومية التي عندهم، هو عامل وشوم صليبية في كل حتة وديوس فولت وإرادة الرب، وهنيجي ويكتشف ان الفيالق اللي عنده بتسلم، فهيحصل لهم حالة هياج. لا طبعا لا أعرف إن من هو الذي يعني سيتولى هذا، لكن أنا بدي بس مثال واقعي يعني. فهيحصل لهم حالة هياج: خلوا بيننا وبين الذين سبوا منا. فيقول المسلمون لا نخلي بينكم وبين إخواننا. إيه اللي هيحصل؟
فيغدرون فيأتون تحت 80 غاية، تحت كل غاية 12,000. الغرب الصدم، فهيأتي بفيالق وجيوش عملاقة، 1,000,000 جندي غربي هيجوا عندنا. ده حديث صحيح قطعي. فيغدرون ويأتون تحت 80 غاية، يعني تحت 80 راية، وتحت كل غاية 12,000، 1,000,000 جندي. ده بس كمشابهة، غير بقى الفيالق الأخرى يعني. وتبدأ الملحمة. هنا بقى فعلا هتحصل الملحمة التي يتفق عليها كل مسلم على وجه الأرض، الملحمة الكبرى. وطبعا كما يعني منكم من يقرأ في أحاديث الملاحم يعرف أن هذه الملحمة يقتل أولا ثلث الجيش المسلم، هؤلاء لا يتوب الله عليهم أبدا، هيفروا ويكونوا جبناء وهيحاولوا يسيبوا المعركة. ويستشهد ثلث الجيش المسلم، وهؤلاء أفضل الشهداء عند الله في ذاك الزمن. وينتصر الثلث الثالث، وده بقى اللي يفتح له الدنيا وخلاص، تفتح له الدنيا. طب فين الدجال؟ يعني الدجال فين بقى في الأحداث دي كلها؟ كما في حديث في سنده نظر بين الملحمة وفتح المدينة اللي هي القسطنطينية، لأن هيحصل في آخر الزمان تجارمة تركيا، يعني هيحصل فيها انتكاسات، فتفتح بالتكبير والتهليل. انتكاسة يعني مش اللي هو بقى لا، هيحصل فيها انتكاسة الله أعلم بشكلها، فتفتح فقط بالتكبير وتهليل، ويدخلها 70,000. حديث آخر من بني إسحاق 70,000 جندي أوروبي يدخلوها مسلمين، طبعا داخلينها قسطنطينية فاتحين. يعني شايف الشكل الأرض عامل ازاي ساعتها. فإذا بين الملحمة وفتح المدينة 6 سنين، ويأتي الدجال في 7. يعني لو افتراضا 2027 حصلت الملحمة، يبقى 2033 القسطنطينية، 34 الدجال. خلاص بقى، كل عام وأنت بخير. فدي النصوص عندنا الصحيحة الثابتة إن فعلا هم لغشومية عندهم هيدخلونا في مشاكل وفتن، ولعل التدبيرية تكون بوابة لهذا، الله أعلم. لعل فعلا يعملوا أحداث عظيمة عشان يبنوا الهيكل بأي طريقة، الله أعلم، ما نعرفش التفاصيل في دي. لكن الذي نقطع به إن وهم شغالين في هذا الضرب الغريب هيحصل، يظهر جيش أو قوة عسكرية عملاقة تقف في وشهم، فيضطروا يوقفوا كل حاجة، يتحالفوا معانا نقاتل هذا العدو، وإحنا راجعين هيفاجئوا إن هم أسلموا فيغدروا، فتحصل الملحمة، وبعدها بقى نكون دخلنا في علامات الساعة الكبرى، والله نسأل أن يحفظنا وأن يسلمنا في هذه الأوقات. إذا دي صورة عامة لما ورد في الكتاب والسنة الصحيحة عن أحداث آخر الزمان. هل هيحصل بقى مشاكل في مصر؟ مشاكل، ده كله في علم الله عز وجل، ده كله في علم الله عز وجل. والقراءة التدبيرية ليست قراءة حتى تقليدية. يعني أنا بقول لك دلوقتي مثلا، مش هو ده حتى اللي يسلم بيه كل مسيحي، لا، المسيح ما بيقولش كده أصلا، لكن ايفانجيليكال هو بيؤمن بده. هينقطع الخير عن مصر، اضطراب اقتصادي، فتنة كبيرة، هيضطر يوافق على السلام، فنلحق بسرعة نبني الهيكل، حيدنا مصر وضربنا إيران وضربنا روسيا وضرب. فده الشكل اللي بيؤمن به التدبيريين. لكن هل ده هيحصل؟ كل هذا في علم الغيب عند الله عز وجل. لكن الذي نقطع به إن فعلا ملاحم كبرى هيقل فيها العرب جدا، كما قال صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: أول الناس هلاكا فارس ثم العرب. حديث آخر: أول الناس هلاكا فارس ثم العرب في إثرهم، وراهم على طول. وفي حديث آخر: ويل للعرب من شر قد اقترب. وأم شريك لما النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيقول إن المسلمين والناس هيهربوا من الدجال في الجبال، فمستغربة بتقول: أين العرب أهل بقى المنعى فقال صلى الله عليه وسلم: هم قليل. ساعتها بقى بعد الملاحم خلاص قلوا جدا. فدي خلاصة القصة. ايه اللي هيحصل بقى؟ التفاصيل طبعا كله في علم الغيب عند الله عز وجل. طيب السؤال يبقى: امال الهيكل وحزقيال 38 والهيكل اللي هيبنى والحكم الألفي ونزول المسيح، يعني كيف يحصل هذا في الواقع؟
طبعا من يقرأ التوراة، أنا بفضل الله قارئ للتوراة كاملة بتفسيرها 3 مرات، وقارئ للإنجيل مرات كثيرة بفضل الله بتفسيره، فأنا قارئ جيد للتوراة. من يقرأ التوراة بإنصاف وتجرد بعيدا عن التدبيرية وهاللينزي والشلة الإيفانجيليكال هؤلاء، من يقرأ التوراة يعلم أن الهيكل اتبنى أصلا، الهيكل بني، الهيكل والله اتبنى، والناس يعبدون الله فيه الآن في التوراة. هنقول الكلام ده دلوقتي حالا. فإحنا الآن بنقول إن الخيال المسيطر عليهم الآن يا إخوانا التوراة عكس كده أصلا. أنت بالمنطق المجرد خليك منصفا، الآن جميع الأمة وقعت تحت النجاسة 2000 سنة. أليس هذا برهانا على نسخ الشريعة؟ الشريعة نسخت، الشريعة نسخت بألف بقى منطق. يعني أنت 2000 سنة مش عارف تقدم ذبيحة، 2000 سنة ما عندكش هيكل، 2000 سنة واقع تحت النجاسة. طبعا أكبر نجاسة على الإطلاق في الفقه اليهودي نجاسة الموتى. 2000 سنة مش واخد بالك إن الشريعة نسخت؟ كل عام وأنت بخير، الشريعة نسخت يا ابني. راجع توراتك يا بابا، راجع التوراة. نفتح مع بعض الآن إشعياء 60. طبعا إشعياء طبعا سفر عظيم، يعني سفر إشعياء عظيم، لكن يحتاج إلى مش قراءة تدبيرية، يحتاج إلى قراءة تدبرية مش تدبيرية، مش هرمنيوطيقة. إشعياء 60 بيتكلم عن بيت الرب الذي سيظهر في آخر الزمان، مش هو اللي انت عمال تحارب عشانه. بيت الرب بني. نفتح إشعياء 60 مع بعض. يقول النص: قومي استنيري أيها البيت الذي سيظهر، استنير لأنه جاء نورك، جاء زمانك، أتى وقتك، مجد الرب أشرق عليك. بيت الرب استنير بقى، خلاص وقتك جه، وقتك أتى، مجد الرب أشرق عليك. ها هي الظلمة تغطي الأرض، ظلمة الكفر تغطي الأرض، والظلام الدامس الأمم، كل الدنيا واقعة في الكفر. أما عليك هيشرق الرب، هيظهر في هذا البيت نور الرب، نور الوحي، فتسير الأمم في نورك. يا الله، الأمم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. عبر كل تاريخ الأديان كان كل نبي بيأتي لقومه فقط. لما الست جت للمسيح عليه السلام قال لها: لم أرسل إلا إلى خراف بيت إسرائيل، أنا بس جاي لقومي. كل نبي أتى لقومه، أما النبي محمد أتى للناس عامة. فتسير الأمم في نورك، والملوك في ضياء إشراقك. ارفعي عينيك وانظري أيتها البلدة المباركة التي ستكون بيت الرب، التي سيشرق عليها وحي الرب. يأتي ببنوك من بعيد، أو يأتي بنوك من بعيد. النص اللي بعدها: تتحول إليك ثروة البحر، يأتي إليك غنى الأمم، يجبى إليه ثمرات كل شيء. تغطيك كثرة الجمال، الجمال قوافل الجمال. بكران مديان وعيفة، مدن في الشام، كلها تأتي من شبا اليمن. رحلة الشتاء والصيف، اليمن والشام. تحمل ذهبا ولبانا. شوف بقى النص رقم 7 وفكر فيه جيدا. كل غنم قيدار تجتمع إليك. قيدار بإجماع أهل الكتاب، قيدار جد قريش. قيدار في سفر التكوين 25 ابن إسماعيل. إسماعيل كان له كذا ابن يعني، لكن البكر قيدار ونبيوت. فقيدار هذا ابن إسماعيل عليه السلام. بإجماع أهل الكتاب أن قيدار هو قريش، جد قريش. كل غنم قيدار تجتمع لأنهي بيت؟
هل أغنام قريش تذبح في الهيكل؟ هو في هيكل أصلا؟ تذبح في البيت الحرام. ألف باء ألف باء منطق. ارجعوا للتوراة، عودوا إلى توراتكم. كل غنم قيدار، كل غنم قريش تجتمع في هذا المكان الذي سينزل فيه الوحي للناس كافة. كباش نبيوت ابن إسماعيل العربي تخدمك، يبقى أبناء إسماعيل هيخدموا العرب. بيت عربي في أرض عربية في قريش، الوحي الذي فيه لجميع الأمم. أقسم بالله لا أدري ماذا ننتظر. حكم عقلك، خلي أي حاجة تانية على جنب، ابحث خلف هذا الكلام لعلي أخترع نصا من عندي. اكتب على جوجل إشعياء 60، اقرأ النص ورايا، يمكن مخترع من مخي مثلا. كل غنم قيدار تجتمع إليك، كباش نبيوت تخدمك، تصعد مقبولة على مذبحي. ما فيش هيكل أصلا عشان نقول في مذبح وقبل أو لم يقبل. والمسيحية ما فيهاش مذبح، يعني الكنيسة في المسيحية ليس فيها مذبح أصلا، فليس هناك مذبح تقدم له أغنام مكة، أغنام قريش، إلا البيت الحرام. ألف باء عقل والله العظيم. وأزين بيت جمالي، من هؤلاء الطائرون كسحاب. شوف الطيارات وهي نازلة جدة. وكالحمام إلى بيوتها، إن الجزائر تنتظرني. وسفن ترشيش طبعا اللي هي في إثيوبيا، لأني بغضبي ضربتك قبل الحرم. شوف كان شكله إيه، والأصنام. وبنو الغريب يبنون أسوارك. شوف كم حد شارك في بناء الحرم. وملوكهم يخدمونك. خادم الحرمين ده الملك، وملوكهم يخدمونك. وبرضواني رحمتك. بعد بقى ما كان في أوثان، أصبح الآن مركز الإيمان في الدنيا، وتفتح أبوابك دائما. هل هناك مكان تفتح أبواب؟ الهيكل مش موجود أصلا، البيت الحرام مفتوح دائما نهارا وليلا لا تغلق، ليؤتى إليك بغنى الأمم. طيب معلش برضو خلينا نمشي شوية في مزمور 84. مزمور 84 يعني عايز أقول لك أكتر من كده. طوبى للساكنين في بيتك. طبعا عارفين المزامير بتاع داود هي بشارات أصلا، يعني مزامير البشارات عليه السلام. فداود عليه السلام بيقول طوبى للساكنين في بيتك أبدا يسبحونك. الناس مقيمة معتكفين في هذا البيت الذي سيأتي، يسبحون على طول، اعتكافات، تسبيح، أذكار. طوبى للساكنين في بيتك أبدا يسبحونك. أيوة، فين بقى البيت ده؟ النص اللي بعدها على طول، العدد في مزمور 84 رقم 6 فيما أذكر: عابرين في وادي البكاء. وادي الناس كلها فيه بتبكي من خشية الله عز وجل. يصيرونه ينبوعا بعد ما كان غير ذي زرع. وخذ هذه المفاجأة، هي النص الصحيح في جميع ترجمات الأرض ما عدا الترجمة العربية: عابرين في وادي بكة. والله Valley of بكة، Valley of بكة، وادي بكة. لكن في الترجمة العربية البهوات ترجموها، طبعا انت عارف يعني لو ترجم زي كده ده صدمة. ترجم عابرين إلى وادي أو عابرين في وادي البكاء. فهو بيت الرب في بكة، يصيرونه ينبوع بعد أن كان غير ذي زرع. Valley of بكة، يعني تشبى إليه ثروة الأمم، تؤتى إليه بأغنام قريش ونبيوت، ملوكهم يخدمونك، خادم الحرمين. يعني أي شيء أكتر من كده تاني؟ فالهيكل بني والناس خلاص راحوا له والعبادة الحق ظهرت. تعبين نفسكم على الفاضي، والله والله تعبين نفسكم على الفاضي. وكما تقول التوراة: إذا لم يكن للبيت رب يحميه فباطلا يتعب الحراس. والله تعبين نفسكم، والله تعبين نفسكم
بقراءات تدبيرية وإيفانجيليكال والطيار وبقرة حمراء، إذا لم يكن للبيت رب يحميه فباطلا يتعب الحراس. أنا أقرأ الآن في إشعياء 42. إشعياء 42 احنا بنتكلم عن البيت. مين بقى اللي هيأتي يقود الدنيا دي كلها بقى؟ اللي هو بقى اللي هيقود النور للعالم. احنا عرفنا البيت في مكة بألف باء توراة، يعني ألف باء منطق. إشعياء 42 بيقول، إشعياء ده عجيب، يعني من أعجب الأسفار يسلم به كل مسيحي ويهودي في الأرض النهاردة على فكرة. الإيفانجيليكال، البروتستانت، الكاثوليك، أرثوذكس، التيار دخل الليكود، حزب العمل، العالم كله الكتاب يسلم بسفر إشعياء. إشعياء 42 يقول: هو ذا عبدي، اللهم صل على محمد، الذي أعضده، مختاري الذي سرت به نفسي، المصطفى المختار، وضعت روحي عليه. الله أنزل روحه فيخرج الحق للأمم مرة تانية أهو، مش خاص بقبيلة أو قرية أو مجتمع، لا، رسالة عالمية. هذا لم يحصل أصلا إلا في الإسلام. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. هذا العبد الذي سينشر الرسالة في العالم لا يصيح ولا يرفع ولا يسمع في الشارع صوته، معروفة صفاته: قصبة مردودة لا يقصف، وفتيلة خامدة لا يطفئ، متبع الوحي، يعني إن هو إلا وحي يوحى، يعني ما مش بيخترع من عنده، يعني لا يكل ولا ينكسر حتى يضع الحق في الأرض. يعني اللي هو هيفضل شغال في دعوته إلى أن تتم الشريعة. انت فاكر أول ما بعث صلى الله عليه وسلم كان يذهب في الأسواق ويقول: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، وخلفه رجل أحول وضيء الوجه ذو غديرتين يقول إنه صابئ كاذب. فالناس بيقولوا: مين ده؟ قالوا: محمد بن عبد الله، يذكر النبوة. طب مين اللي بيكذبه ده؟ هذا عمه أبو لهب. متخيل ده حاله في أول دعوته، بيمشي في الأسواق: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، إلى أن تسود شريعته الدنيا، لا يكل ولا ينكسر حتى يضع الحق في الأرض، حتى ينزل قول الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. الدين تم وكمل، فمش هيكل لغاية ما يتم الشريعة. صلى الله عليه وسلم. عمرو بن عبسة الصحابي الجليل كان يقول في الجاهلية: كنت أرى الناس على ضلالة وهم بيعبدوا الأوثان، فسمعت رجل في مكة يخبر أخبارا، واحد كده في مكة بيقول أنا نبي، فقعدت على راحلتي وأتيت إليه فرأيت يعني النبي محمد صلى الله عليه وسلم جرآء عليه قومه بيعاني منهم، فقلت: ما أنت؟ قال: أنا نبي. قلت: ما نبي؟ قال: الله أرسلني. قال: بماذا أرسلك؟ قال: أن يوحد الله وصلة الأرحام وأن تكثر الأوثان، تكسر الأوثان وتوحد الله، والرحم، الأخلاق، القيم. قال: من معك على هذا؟ قال: حر وعبد، ومعه الصديق أبو بكر وبلال بن رباح. قال: فإني متبعك، أنا همشي معاك. قال: إنك لا تستطيع ذلك يومك هذا، ألا ترى حالي وحال الناس؟ ارجع إلى أهلك، فإذا رأيت أني قد ظهرت فأتني، الدين والله هيظهر، موضوع منتهي. عمرو بن عبسة يقول: عدت إلى أهلي وظللت يعني أتخبر الأخبار، بتابع الدنيا، إلى أن أتى وفد من يثرب، وعرفت أنه هو راح يثرب يعني في النص. فقلت: ما حال الرجل الذي أتى فيكم؟ هو خايف يعني يتكلم بتفاصيل أحسن يكونوا هيأذوه يعني. قالوا: الناس إليه سراع. أنت فين يا عم؟ الناس تدخل في دين الله أفواجا، الناس إليه سراع، الحق بسرعة، اذهب إليه صلى الله عليه وسلم. فذهب مع النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يكل ولا ينكسر حتى يضع الحق في الأرض وتنتظر الجزائر شريعته. هكذا يقول الله الرب، ده كلام الرب لكل إنسان، خالق السماوات وناشرها، باسط الأرض: أنا الرب قد دعوتك بالبر لتفتح عيون العمي، تخرج من الحبس المأسورين، أنا الرب هذا اسمي. في النص رقم 10: غنوا للرب أغنية جديدة.
التغني بالقرآن، تسبيحه من أقصى الأرض، الله أكبر في كل مكان. أيها المنحدرون من البحر وملئه اسمعوا التسابيح. هل ده ينطبق على الهيكل أو على أي نبي آخر بالمنطق يعني؟ طب فين بقى هذا النبي؟ لترفع البرية ومدنها صوتها. أيوة فين؟ الديار التي سكنها قيدار. هذا النبي هيأتي في قريش يا كل إنسان على وجه الأرض. هذا من كتاب التوراة، أقسم بالذي خلقني. لترفع البرية ومدنها صوتها، الديار التي سكنها قيدار. قيدار قريش، جد قريش باتفاق أهل الكتاب، قيدار منه هيأتي هذا النبي من نسل قريش. فين تاني بقى يسمع الصوت؟ تترنم سكان سالع. ابحث على جوجل أين يقع سالع. جبل سالع من أشهر جبال المدينة المنورة، جرت على سفحه غزوة الخندق، معروف جبل سالع. ابحث بس عن جبل سالع. فأول ما يبعث في أرض قيدار ثم ترفع سكان سالع، سكان المدينة، صوته أخباره من رؤوس الجبال ليهتفوا ليعطوا الرب مجدا. هذه نصوص توراتكم. فين بقى الهيكل؟ وفين اللي انتوا عاملينه؟ وفين الدوشة اللي انتوا تعبنا بيها؟ وفين نلحق نبني بسرعة عشان نجبر تعالى الله، نجبر الرب ان هو ينزل المسيح؟ سوء ظن بالله مخيف والله العظيم. والتانيين يقول لك هيجي بحكم ملك 1000 المسيح ويحكم. يا عمي 1000 سنة والله عكس هذا تماما. الهيكل بني والنبي بعث وشريعتكم نسخت. الهيكل بني والناس يأتونه أفواجا يسبحون الرب فيه أبدا، كما قال داود في وادي بكة أبدا يسبحونك. البيت يؤتى إليه بغنم مكة، غنم قريش وكباش نبيوت. البيت سيأتي في هذه البلدة النبي عبدي الذي أعضده، مختاري الذي سرت به نفسي، يخرج الحق للأمم، لا يكل ولا ينكسر حتى يضع الحق في الأرض. النبي محمد صلى الله عليه وسلم من قريش نشر النور في العالم كله. فوالله والله هذه رسالة لكل كتابي. راجع الأمر، راجع ما قلنا، لا تبحث خلف التدبيرية ولكن ابحث خلف التدبرية. تدبر أمرك، لا تسير خلف ناس معها جيوش غاشمة جاية بنبوءات هال لينزي والإيفانجيليكال والبيت الأبيض وتصورات إن إحنا لازم نعجل حتى نجبر الرب إن هو ينزل المسيح. فوالله هذه يعني الأمور بالفعل مهما فعلوا ومهما صنعوا لن يخرجوا خارج مشيئة رب العالمين. ما من ذرة في هذا العالم إلا وتسير بعلم الله ومشيئة الله. مش جيش، ذرة. ما من ذرة في هذه الأرض إلا وتسير بعلم الله ومشيئة الله وحكمة الله وتقدير الله. ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. والله موضوع منتهي. اوعى تخاف من تجمع جيوش أو تنبؤات أو نبوءات آخر الزمان اللي عندهم. قال صلى الله عليه وسلم: ولو أنفقت مثل أحد ذهبا، جبل أحد لو طلعت صدقة ذهب أديه بالظبط، ولو أنفقت مثل أحد ذهبا ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر، بتقدير الله عز وجل، وأن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، ولو مت على غير هذا لدخلت النار. فلازم تسلم لأقدار الله عز وجل. مطلوب منك بس إنك تأخذ بالأسباب. افعل ما عليك، حافظ على صلاتك. والله العظيم هذا رباط، كما قال صلى الله عليه وسلم: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط. حافظ على صلاتك، على الأعمال الصالحة، استغفر من ذنوبك، من ذنب الخلوات، اعزم على إصلاح نفسك. هذا والله أخذ بالأسباب، إعداد القوة لحفظ
بلادنا، إعداد العقول العسكرية النيرة علشان تحصننا ضد أي رؤى تدبيرية وهذه الفلسفات. لازم المسلم يكون عنده هذا الفقه، فقه الواقع، يكون شايف الآخر بيشوفني إزاي، يكون عارف الآخر بيشوفني إزاي، وفي نفس الوقت يكون عند كل مسلم ومسلمة مشروع دعوة إلى الله عز وجل. خلي عندك مشروع دعوة إلى الله. إحنا في وقت والله فتن، كادت أن تكون الدعوة إلى الله فرض عين على كل مسلم. يا أخي اختار هذا الملف التدبيرية، شوف كيف يرانا الإنجيليون، شوف نبوءات آخر الزمان، قدم قراءات هؤلاء، لأن هم أبديت كل شوية تحديث، بيحدثوا نفسهم في النبوءات. حصل مشكلة مع إيران ما عرفناش نخلص، حصل مسالمة بضغط معين هنحاول ننقش بعد شوية. فافهم هم بيفكروا ازاي، افهم هم يعني كيف يخطط هؤلاء. الكتب موجودة أصلا، هم كاتبين حاجتهم قدامك، بيقول لك احنا بنفكر كده اهو، كتبنا اهي قدامك، نفكر ونخطط في هذا. كلام واضح زي الشمس، بس محتاج مننا تفعيل وعي وفعل الوعي. أعرف معنى البقرة الحمراء، أطفال الطهارة، مذبح جبل الزيتون، ليه عاوز مش قادر يدخل الهيكل، المسجد الأقصى. افهم كل هذا الأمر، فيكون عند كل حد مشروع دعوة. مشروع دعوة أيضا في نقد الشحرورية، حاخامات الأمة، قناة مجتمع اللي النهاردة خاربينها عشان ينشروا أجندة الكيان، القدس في اليمن، ومش عارف الكيان مسلم. ده معتقد النهاردة بينشروه على يد زنديق اسمه محمد شحرور، هلك من كم سنة. هذا الرجل يقدم قراءة إلحادية كاملة، يغير الملة والشريعة. أتت تمويلات بلا سقف عشان تنشر أفكاره في الأمة. فلازم يكون عندي مشروع أقف على هذا الثغر، نقد الشحرورية، الرد على منكر السنة، نقد إلحاد، نقد هذه المدارس المادية، دعوة إلى الله عز وجل، نقد الأخوات بقى، نقد نسوية، نقد إلحاد روحي، علوم الطاقة والشكرات وهذا الإلحاد الروحي الجديد. فيكون عندي أفكار دعوية، الجيوش على الأبواب وجايين متجهزين بنبوءات آخر الزمان، وجايين عاوزين يخلصوا كل حاجة، يعجلوا الدنيا. فأنت لو ما عندكش مشروع الدعوة، والله أنت على الدعوة هم، والله العظيم. فكر في مشروع الدعوة. مش عارف أعمل مشروع، يا أخي أكفل مشروع دعوي، أكفل مشروع دعوي، أي فكرة دعوية أكفلها. أكفل طالب علم عاوز نفسه يجيب كاميرا عشان يشتغل في الدعوة إلى الله، أكفل فكرة دعوية، أكفل طالب علم، أكفل توزيع كتاب، أكفل حد يقف على مشروع معين. يكون عندك أفكار كهذه، وكما قال صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا فقد غزا. فلازم يكون عندك، احنا ما عندناش حتى وعي الدعوة إلى الله. قال صلى الله عليه وسلم: نفق في سبيل الله ب700 ضعف، يعني على فقير ومسكين 10 أضعاف. في سبيل الله مشروع دعوة، أفكار 700 ضعف، 700 ضعف. احنا ما عندناش وعي لهذا أصلا. فلازم نطور الوعي، نثقف أنفسنا، نطور العلم الشرعي اللي عندنا، يبقى عندنا أفكار دعوية، عندنا هم دعوي، توعية الناس بمنشور بكلمة. أنا واحد من ضمن الناس كنت بصور من كام سنة والله بكاميرا ب50 قرش، حاجة منتهى الضحالة اللي في الدنيا، مشغول بقى في دنيتي وفي العيادة وبتاع. فحد في التعليقات قال لي، يعني الآخر كان ملحد ساعتها اسمه أيهما، قال لي بيصور بأحدث كاميرات وانت مش هين عليك تجيب كاميرا؟ التعليق ده خلاني جبت كاميرا وجبت إضاءة وحسنت الجودة. نصيحة من واحد والله غيرت فكري. هذه الحلقة والله تعليق جالي على البث الماضي قريته حركني لهذه الحلقة، فالحلقة دي كلها إن شاء الله في ميزاني. فده الشاهد والله. يبقى عندك هم دعوة، كيف أدعو، كيف أنصح، كيف أنكر منكر، آمر بمعروف، كيف يعني بهذا تصلح الأمة. إنما يجف نهر مصر والله الله ناصر دينه عز وجل، والله حافظ عباده. فأنت بس افعل ما عليك واستعن بالله، ولا تخف ممن يخوفونك، خذ بالأسباب. وأي حد يبدأ يخوفك
بنبوءات آخر الزمان كله نسلم بما صح في الكتاب والسنة، نسلم بكل هذا ونقطع به. لكن متى هي الأزمنة؟ عند الله عز وجل الأزمنة. فأنت بس استعن بالله، خذ بالأسباب، لا تخف على مصر وعلى مش عارف النهر، خاف على نفسك، خاف على نفسك بس، على نجاتك يوم القيامة، لا تخف إلا على هذا. فاستعن بالله عز وجل وخذ بالأسباب، وخلي عندك أفكار نيرة، خلي عندك مشاريع دعوية، وعي الناس، نبه الناس. احنا كلنا في هذا الوقت محتاجين والله نتآلف، نتحد، نتعاون. العدو على الأبواب مش هيفرق، ولو دخل والله ما هيفرق. يعني فعلا أمر مخيف. لكن يعني ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. تدبير هؤلاء كما قال عز وجل: وإن عدتم عدنا. فانت خذ بالأسباب، استعن بالله عز وجل، طور وعيك، حافظ على صلاتك، حافظ على التوبة عند كل نوم، طور قراءاتك، خلي عندك أفكار دعوية نيرة. لو عندك حد بيعصي أمامك، حد مهمل في الصلاة، انصحه في الله عز وجل. هذا والله نوع جهاد. بهذا تتغير الأمة. بهذا الآخر مش هيعرف يعمل معاك حاجة. ما هم بيحاولوا لهم مئات السنين. يعني احنا الآن بقوتنا هذه اللي على قد حالها، ولا الصحابة قدام إمبراطوريتين عظيمتين، فارس والروم؟ بالمنطق الصحابة قبائل عربية على قد حالها جدا، ماذا فعلوا بالله عليكم؟ أنا عارف طولت عليكم والله وقربت أختم، بس يعني الكلام بيجيب بعضه. اكتشفوا من سنوات قليلة حولية سريانية. السريان زمان كان كل حول كل سنة بيكتب أخبار السنة يعني، فاكتشفوا من سنوات قليلة حولية سريانية. جندي أو شخص سرياني كتب في هذه الحولية بيقول: رأيت جنديا رومانيا يجري بكامل عدته وعتاده من أمام جندي مسلم على فرس بلا درع ولا سرج. يعني راكب حصان لا معاه درع ولا معاه سرج، كل ما يمشي يتألم. فقال له: يا أستاذ اللي وراك مفيش وانت عندك كل العدة والعتاد. قال: كلما ألقيت عليه سهما تلقاه بكمه. ده طبعا كان أيام فتح مصر، والحولية معروفة ومسجلة وموجودة يعني. وأيضا في حولية أخرى سريانية في هذه الأحداث العجيبة بتقول إن جندي روماني عرض على جندي مسلم درع من الذهب، فوضعه تحت الحافر بتاع الخيل وجرى خلفه. ده هبيه بتاع اللي انت بتحكي فيه. فهؤلاء بهذه العزة الإيمانية نشروا التوحيد في الأرض، نشروا الخير في الأرض. لكن تعلق بالدنيا وتعلق بالأهواء وتسيب الدين وتسيب عزة الإيمان، مشكلة كبيرة والله. فوالله يعني أنا نصيحتي لكم إن احنا نستعين بالله عز وجل، تكون عندنا أفكار دعوية، تكون عندنا مشاريع دعوية. وأنصحكم يعني إن شاء الله نتعاون في نشر هذا الخير، نشر هذا البث بين الناس، لعل الله ينفع به فنشترك في الأجر. وما كان مني في هذا البث من خطأ أو جهل أو نسيان فوالله مني، من خطيئاتي من الشيطان، وما كان من توفيق فوالله من الله وحده. والله أسأل أن يحفظ أمتنا، وأن يحفظ المسلمين في كل مكان، وأن يكفينا شر من يريد إفساد هذه الأمة، وأن يكفينا شر من يريد إيذاء هذه الأمة. والله نسأل أن يشل أركان كل من أراد هذا الدين بسوء كائنا من كان. فالله نسأل أن يعزنا وأن ينصرنا وأن يحفظنا وأن يؤمننا في بلادنا، وأن يمتن علينا بالستر والعافية والنصر، اللهم أمين. نلتقي على خير إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله